يشهد
يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار في سجن وما أدراك ما سجن كتاب مرقوم وإذ يشهد المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسليم يشرب به المقربون إن الذين أجرموا كانوا الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن ضالون والله يصدق عن الكافرين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل صيغ الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك قادر إلى ربك قدرا فملاقيه فأما من أوتي كتاب يمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفاق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا طبق فما لهم لا يؤمنون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموت وشيء مشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليكم وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما جاءكم منه إلا يؤمن بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض وهو على كل شيء شهيد إن الذين فاتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فأتبعوا جهنم ولهم عذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما